ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعت لكم النهارده في فيديو جديد، والمره دي من السوبر ماركت. احنا في جمله ماركت وبنشتري مشتريات الشهر. هصور معاكم شويه كده لقطات من السوبر ماركت، وبعد كده هنروح البيت، نفضي الحاجه، وكمان هنعمل فطار مع بعض. فطار رايق كده، مش هيكون فويس اوفر، هيكون واحنا بندردش كده مع بعض لاول مره. وفيديو طويل اهو زي ما بتطلبوا مني دايما، فيلا بينا نبتدي الفيديو. بس المشايات دي حلوة قوي. هي دي مشاية ايه؟ مشاية حمام ولا مشاية عادية؟ والله 99. دي ولا دي اللي 99؟ 99 صح. لو ممكن المشروع ده على فكرة احسن من بتاع العبيطة اللي احنا جبناها المرة اللي فاتت. واحدة انا بدي هتبقى حلوة قوي مع بدل الحمام. ماشي، ايه رأيك؟ يمشي برضه، بس انا شايف ده هيمشي اكتر مع السجادة بتاعت الطرقة ولا ايه؟ لا ده سمبوكسات. انت قصدك عشان ده ازرق اساسا، مش ايوه ده ازرق. ده ماضي مزرق اللي هو بيسموه بترولي. والله انت ادرى. انا المره اللي فاتت عانيت وطلعت معفنه بصراحه. انا شايف ناخد دي ماشي خلاص، ناخد دي. بس معناش سعر، هي في تحت وقفنا وحاول. بصوا الشاور جيل ده تحفه، طبعا اكيد كلكم عارفينه. لكن هو روايح بالنسبه لي. احلى ريحه هي اللي انا ماسكاها، بجد تحفه تحفه تحفه. انا كنت جربت الاورنج بس حلو، لكن مش زي ده. لا مش عشان الشوار. بصي جبت ايه؟ المفروض ان هو طبق للفطار، كاتبين عليه كمان للمكسرات، بس انا غالبا جايباه عشان الفطار طبعا، يعني ان شاء الله. حابه ان هو متقسم كده وحركات، حاساه حلو. وكمان الطقم ده جايباه عشان البيض والحاجات الخفيفه دي. خاليه من الزيوت النباتيه، حلو ده. ملح خفيف. نجيب واحده عاديه فيتا مثلا ولا ده ملح عادي، يعني ده ملح خفيف. ده ملح عادي، ده فلفل. وده براميلي. لا ده دي حاجة تانية. طب ايه نختار ايه؟ 79 على فكرة، مش غالية يعني. عايزة تجربيها. بصوا اخترت دي في الاخر، بتطلع حلوة. جبنة نستو عشان خاطر أستاذ أوليفر بيحب ياكل الجبنة على فكرة. ايه رأيك ناخد ستريبس المرة دي ولا؟ فاكره؟ وحشة اوي. احنا عايزين فراخ بس، ده ستريبس بس. اه 125 جنيه. 125. ده كده حلو ولا ايه؟ 219 سوري، مش لسه 219. طيب ناخد ده نجربه ولا نشوف حاجة؟ خلاص نجرب. هي بتاعتنا كانت بصوا التوم ده صراحة في واحد تاني تقريبا بسمة بتعمله احسن من ده بكتير وارخص. ناخد ملوخية كمان. باقي الخضار صراحة عندي في الفريزر، بس الملوخية هي اللي بجيبها على طول. أخيرا لقيت الثوم ده تحفة بجد والله العظيم. ممكن اجيب منه كمان تحفة عشان ما بلاقيهوش خالص. قشطة كده. لبن بودرة كمان من عند العطار، اللبن بتاعهم صراحة حلو قوي. وكمان تمر عجوة عشان خاطر نعمل بيه اكلات لسه. يا لهوي شكله قوي.
حلوين. دلوقتي احنا في المطعم بتاع جملة ماركت، المفروض ان احنا مستنيين اوردر بتاعنا. طلبت شاورما واشرب معاها حاجة ساقعة وخلاص. الصراحة اللف متعب قوي والواحد بيجوع، يعني هو مش موضوع جوع قد ما انا بجد مش هيبقى فيه حيلة خالص ان انا اروح لسه اقف اعمل اكل واعمل عشاء. فدي احلى حاجة في جملة ماركت، اللي هو الفرع ده فرع المنتزه، ان هو عندهم مطعم وعندهم خيارات حلوة الصراحة، ويعني حاجاتهم لطيفة. كنت قبل كده صورت لكم البوفيه بتاعهم. هما عندهم بوفيه صراحة فيه كل حاجة، بس يعني لازم تلحقوه، هو لسه فاتح مثلا مع الغداء او العشاء. لكن لما بيبقى في الوقت اللي انا فيه دلوقتي ده، اعتقد ان هو بيبقى الاكل بايت بقى من وقت الغداء او حاجة، فمش بيبقى حلو خالص يعني. فسندوتشات افضل. عندهم كمان فراخ مشويه وحاجات من النوع ده، دي اشهر حاجه. وسندوتش كمان الجمبري بتاعهم مشهور جدا. مثلا هجرب معاكم الشاورما ونشوف. اخيرا وصلنا البيت، ودلوقتي ورايا طبعا اصعب مهمه ان انا افضي الاكياس. عايز اقول لكم دلوقتي الساعه اصلا 1 بالليل، فربنا يعين. يا صباح الورد، ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعت لكم النهارده في فيديو جديد، والنهارده هنحضر الفطار سوا مع بعض. تمام، تعالوا كده مع بعض نحضر فطار حلو قوي. والفطار ده كان بعد المشتريات، فعندنا ما شاء الله خيارات كتير من الحاجات اللي انا كنت اوريدي جبتها معاكم وانا في المول. فيلا بينا. بصوا الفطار بتاعنا هيكون طبعا توست، وعندي كمان الجبنه دي. عايزه اقول لكم الجبنه دي تحفه تحفه تحفه. كان في واحده يوتيوبر، انا مش فاكره هي مين الصراحه، بس كان في واحده شكرتها قوي اللي هي اسمها هيلثي. فلما لقيتها قلت انا لازم اجربها، وطلعت فعلا جميله. مكتوب عليها ان هي خاليه من الزيوت النباتيه، ودي احلى حاجه طبعا. ماشي. وكمان عندنا هنا لبن، وفي كمان هنا بصوا ده، بصوا دي كمان ايه، اللي هي زبده فول سوداني. عايزه اقول لكم انه فتح الله او اللي هو جمله ماركت تقريبا اللي هو بتاع المنتزه بيعمل فول سوداني طبيعي، اللي هو قدامكم المكنه قدامكم بتعمله فريش، فاهمين؟ ما فيهوش زيوت، ما فيهوش سكر، ما فيهوش اي حاجه. فبصراحه تحفه وصحي قوي قوي. تمام. انا عايزه اقول لكم ساعات بحط منه السوليا عادي جدا. تمام، يلا بينا نبتدي الاول وبعد كده هنشوف هنعمل ايه مع بعض. انا لسه عايزه اقول لكم لسه ما قررتش اصلا انا هعمل ايه تحديدا، ولكن بفكر ان انا طبعا اطلع التوستر واعمل سندوتشات، مثلا بيض وتونه جبنه كده، يعني احطها في التوستر تتحمص، هتبقى تحفه. اوكي، يلا بينا. لكم النهارده جاي على مزاجي اكل بيض اومليت. تمام، فهعمله اومليت. انا مش عارفه ايه الفرق في الطعم ما بين الاومليت وما بين العادي، بس انا بحس ان هو بيبقى في فرق ما بينهم، مش عارفه ليه. تمام، فنعمله اومليت ونشوف. اوكي، الملح محتاج يتملى، مش مشكله دلوقتي. انا واحده من الناس بعشق الفلفل الاسمر، انا بحب الفلفل الاسمر قوي قوي، بحبه بالزياده. تمام، ودلوقتي هنميكس مع بعض. عايزه اقول لكم في الوقت ده انا يعني امنيه حياتي ان يكون عندي تكييف في المطبخ بجد، مع اني والله مش بقعد في المطبخ كتير، بس الجو بقى فظيع فظيع الايام دي. تعالوا اوريكم جبت ايه كمان جديد. تمام، انا مش عارفه والله صورته لكم في وقت المشتريات او لا، بس البتاعه دي انا جايباها مخصوص عشان البيض. ليه بقى؟ لانه انا كان عندي اصلا طقم جرانيت بتاع صواني كده يعني، وللاسف اتقشر وبقى شكله استغفر الله العظيم، يعني بسبب اولا طبعا انا جايبه لونه ابيض. انا مش عارفه ايه الغباء ده.
ثانيا لان كنا ساعات بنستخدم معاه معالق عاديه، فطبعا لا، غلط جدا جدا. حاولوا ان انتوا تستخدموا حاجات سيليكون زي كده، فانا جبت الصغيره دي عشان تبقى على قد البيض يعني. اوكي كده البيض بتاعنا جاهز، وهنبتدي دلوقتي نعمل الخلطه بتاعتنا. استنوا كده اجيب التونه، وطبعا كمان ايه تونه روز جاردن حكيت لكم عليها قبل كده، قلت لكم ان انا بعشقها بالذات اللون ده اللي هو بيبقى حراق شويه. اوكي انا حاسه ان انتوا بعيد، مش عارفه انتوا شايفيني كده ولا لا، ولا اقرب شويه. ممكن نبقى نقربها كده حبه عشان تقدروا تشوفوني احسن. كان في اكتر من واحده في الكومنتات قبل كده كانوا بيقولوا لي تصويرك الصوره مش واضحه وانت بتستخدمي فلاتر والكلام ده. بصوا والله انا مش بستخدم فلاتر او حاجه، ساعات بس بعلي الاكسبوجر، وكمان كنت حاطه كفر للموبايل بيبقى مغطي الكاميرا. عارفين الكفر اللي بيبقى مغطي الكاميرا ده بقى سيء جدا بجد والله، بيقلل من كواليتي الكاميرا بشكل وحش. فبلاش يعني، ممكن تجيبوا حاجه اللي هي تبقى مثلا لو انتم عندكم ايفون او ايا كان، المهم تبقى من ناحيه الكاميرا تكون بارزه شويه، يكون الكفر بارز شويه فهيحميها لو الموبايل وقع يحميه. انما لو حاجه مغطيه الكاميرا صراحه عن تجربه بيقلل فعلا من كواليتي التصوير. كده طلعنا الكفر، نبتدي نجهز اكلنا. تمام، احنا هنطلع 2 اظن كده، ايه واحده كفايه كمان. هقول لكم ليه دلوقتي، ولا نزود واحده كمان. والله ما عارفه، انا كل يوم بقول هعمل دايت مش بيظبط خالص، مش بيظبط خالص. عايزه اقول لكم حتى في المشتريات الاخيره دي كنت جايبه على فكره، كنت جايبه عيش قمح كامل ومش عارف ايه، حطاه في الفريزر ما استخدمتوش. كل مره اقول لا لسه شويه. مش عارفه الموضوع الدايت ده مش ظابط معايا خالص. عارفين لما تحسوا انه حياتكم فيها ضغوطات كفايه، فانتوا مش قادرين تضغطوا نفسكم اكتر من كده، اللي هو انا لسه هعمل دايت وهضغط نفسي كمان اكتر. فاهمين الفكره؟ فممكن هي دي المشكله عندي. بيض وتونه وجبنه موتزاريلا، ماشي. وشريحه توست تانية جبنه فيتا. انا حالفه النهارده احط كل حاجه في الثلاجه، ماشي. والتالتة دي هحط فيها اللي هي بينات باتر، اللي هي زبده الفلوسليه. عندي كمان زيتون، وهحط هنا الجبنه الموتزاريلا. تبقى حلوه قوي لما تحط في التوستر كده وتسيح، يا سلام، تبقى تحفه. في ناس هتستغرب الميكس اللي انا عاملاه ده، بس تعرفوا انه في تونس، تمام، معرفش لو في حد فيكم زار تونس قبل كده، بس كنت من كام يوم شفت فيديو لحد في تونس كان بيحكي على موضوع السندوتشات عندهم. عندهم ميكسات غريبه قوي، واغلبهم بيستخدموا فيها التونه، يعني اغلب ميكساتهم بيبقى فيها تونه. وطبعا سندوتشات مشهوره عندهم، زي مثلا عندنا احنا كده الكبده اسكندراني والحواوشي والحاجات دي، بيبقى زي اكل شارع عندهم. عايزه اقول لكم انا مش حافظه اي اسم من الاسماء دي، اسماء غريبه. حافظه ممكن الحاجه اسمها فركسيه تقريبا، كان اسمه فركسيه، اوكي، مش فاكره هو كان ايه بصراحه مكوناته. بس هم اللي علموني حته انه الميكسات الغريبه دي، يعني نتعلم يا جماعه ان احنا نخترع اولا، وثانيا نتقبل ثقافات الغير يعني. تمام، فمن ساعتها وانا بعك يعني مش بحب الصراحه التزم بحاجه بقاعده معينه، يعني بعك عادي طالما ان انا متقبله طعم الحاجه، طالما ان الحاجه دي مش مضايقاني في حاجه فتمام، يعني ايه المشكله؟ اوكي. بس عارفين، استنوا كده عشان انا نسيت حاجه، المفروض التوست ده اسخنه في الميكرويف الاول، في الميكرويف، ماشي، عشان ده مش هيدخل توستر طبعا. اوكي. في خلال الوقت ده هنحضر كوبايه الشاي بلبن في المج الجديد بتاعي، وما بشربش في غيره الايام دي. عايزه اقول لكم انا لما بتعجبني حاجه بسحلها، يعني حتى مثلا لو جبت طقم جديد او حاجه يعني بطلع عيني.
بطلع عينه والله العظيم، لحد ما يشتكي لي يقول لي خلاص انا زهقت تشتري واحد تاني. بس عارفين بتبقى حاجه مريحه ليكوا وحابينها فبتحبوا ان انتوا تستخدموها كتير يعني. بصوا كده اللمبه الخضراء اشتغلت، هنفتح لازقه فوق. اوكي فين ان التوستر اللي بيبقى الحروف بتاعته حاده زي كده احلى بكتير من التاني، يعني اللي بتبقى الحرف بتاعه حاد كده احلى بكتير من اللي هو بيبقى كده. فاهمين قصدي ولا لا؟ بيبقى في فرق في الطعم وفي فرق في الطريقه نفسها، معرفش ليه. التانية بقى هحط لها ايه؟ هحط لها زبده فول سوداني مع عسل عشان دي تبقى التحليه بتاعتنا يعني. كده زبده فول سوداني اهي. عارفين ان انا نادرا ما بتكلم معاكم كده لايف، في الاغلب ان انا بعمل فويس اوفر، ولما بعمل فويس اوفر الفويس اوفر بيخليني اقصص كتير قوي من الفيديو وانا مش واخده بالي ان انا محتاجه اتكلم يعني. فبتلاقوني مثلا وانا بسجل على الفيديو المتقصقص بحس ان انا بجري يعني، انا بسرع صوتي كمان عشان يعني الحق ان انا اعمل لكم فويس اوفر على المشهد اللي انا بتكلم عنه، فاهمين؟ فاظن ان الطريقه دي هتبقى اريح. بس يا رب تبقوا سامعيني لانه اكيد في دوشه في الشارع وكده، يا رب تبقوا سامعيني كويس. بس ولا نحط كراميل والله ما عارفه. بصوا خلينا نجرب كده العسل الاول، لو ما عجبنيش بعد كده هحط كراميل. بصوا كده عندنا ايه؟ عندنا التوست ده وعندنا كمان ده. دي كمان على فكره يا جماعه جبتها جديده بدل القديمه اللي عندي كانت خلاص جابت اخرها، فقلت اجيب خشب. يا رب بس تعيش معايا حبه حلوين، وكل ما اجيب قطعه ما بتعيش كتير الصراحه. بصوا كده تمام. هوريكم كمان حاجه جديده جبتها عشان الفطار. الطبق ده جبته مخصوص عشان الفطار. هو كان مكتوب عليه ساعتها ان هو مخصص للفطار او المكسرات لان هو متقسم بالشكل ده. فانا كنت جايباه للفطار بصراحه، المكسرات احنا ملناش فيها قوي فكنت جايباه عشان الفطار. هحط هنا الطماطم. بصوا الحلو هنا ده المفروض ان هو حاجه حلوه يعني نحطها هنا. اما بقى الحادق اللي هو ده هقسمه كده واحطه هنا. تمام. حطه كده. وده بقى الجبنه الفيتا حطها كده. ايوه بصوا هو الطبق ناقص حاجه خضراء بس انا ما عنديش خيار بصراحه ولا اي حاجه، بس كده ايه حلو. اعتقد ان هو جميل. بصوا يا حلوين، انا سخنت اللبن في الميكرويف وحطيت هنا الشاي والسكر، وطبعا هنحط عليه الميه السخنه. دي طريقتي في الشاي بلبن. بصوا هي مش احسن طريقه الصراحه، لان في طريقه البراد لما تسيبوا الشاي يغلي كويس قوي بتبقى احلى بكتير، بس بعملها لما بكون مستعجله يعني، فاهمين؟ احنا دلوقتي بقينا على طول مستعجلين عامه. بصوا ده كده اللبن. الشاي بلبن جاهز، والتوست كتير قوي ده جاهز. مش عارفه اخلصه ولا لا، بس انا جعانه قوي بصراحه. ايه رايكم؟